باص فالبسوه. شركاء في الوطن سيادتك، وحته تمنيه بناكله من وراها عيش. توأم سعادتك ابونا الشعب. امه هي يا امي واختي في مقام اختي، وسيادتك كده وبردك ما ترضاش بالاهانه. وما حلتناش من الدنيا يا باشا غير المعروف والجدعانه وحته الحديده. انت بلغت الحكومة؟ طب بلغهم ما يجوش، بلغهم ما يجوش. عارف انا لو عندي ست صبيان مش هيدوخوني الدخل اللي انت مدوخها لي دي. العشق ماله اهو، وحياة ربنا انت العشق يا بنت، وكل يوم بتأكد. انا عايزك تتأكد ان انا معاك هنا مربوط. يا عم مربوط ايه الكلام الفارغ ده؟ الله، انت هتتكلم كده كلام ملوش لازمة قدام الجلاشة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. الله يبارك فيك يا صاحبي بالرجوله والاخلاق، نوقف لك يوم فرحك يا اسطى. التواو انا جاي اني سمعت صوت ده عنتر بنفسه. انت عزمت عنتر كمان؟ اه، وعمل الواجب وجايب الكاتوهات وجايب الورد وكل حاجه، طول عمره صاحب واجب ويفهم في الاصول. تعيش يا عنتره. انت ايه اللي جابك؟ انا مش عايزاك خلاص. امشي ما تخش جوه، امشي جوه. تعالي يا بنت هنا، بلاش دلع. مبروك يا سيد، تفرح بعيالهم ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا رب. يا عم سيد، ادي ربنا. ايه بزعل يا عم انت؟ زعل ايه؟ هتشتري لهم شويه تيجي جايبهم يابا. روق يا عم، ليه كده؟ انت رايح فين يا عطر؟ ما انت قاعد يا جدع، معقوله؟